مال هذا ومال هادي ومال هادي حتى هي، حتى شنو وقع هنا يا صاحبي؟ المهم السلام عليكم الدراري الدريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم سيادنا وسياداتي، اليوم غادي نديروا واحد التركيره، غادي نشوفوا شنو واقع هنايا، غادي ننتقدوا نضحكوا راكم تما. ولكن قبل الدراري ما ننساش معكم like، طابوناو في la chaîne باش لكم الجديد، وبغيتكم كاملين تدخلوا عند الانستغرام كنلوح تما ريلات الضحك الطليعة وال sarcasme. ويلا نبداو الفيديو تاعنا. اخوان عتقونا، ديك خيتي جبت لينا ما عرفنا ما نديرو. ولكن بلاتي اش واقع الدراري؟ هو راجل وكرت عليه خيتي، what the fuck. عاود عاود عاوتاني نسمعو. اخوان عتقونا، ديك خيتي جبت لينا ما عرفنا ما نديرو. المهم ما علينا، واقيلا دخلتو السلوكه ولا ما عرفت. المهم نكملوا معاه. ولا على حاله. سلمى سلمى سلمى. يعني كاينه تما الخيانة، لان هاد خونا هذا هو راجل هادي، واقيلا خانتو والله ما عرفت. نكملوا معاهم. الدراري معكم المخابرات، شوف كيفاش نخلو الدراري. يعني اخا انت هو السبب، حيتاش ما كاينش اللي غادي يتزوج بوحده وخوه فيه اللعيبة، وهذه هي لعبه الدراري وهذا هو الدليل. يا رشيد شفتو، حيتاش ملي ما كانش معاهم هو واضح، كان انت خويا اللي فيك اللعيبة خصك تعوج فعاليتك. والان مع المفاجاة الكبرى. اخوان شوفوا كي جات فنه، شوفوا التيتي صراحة قيموا لي ال look ديالها من 1 ل 10. ال look بيتي فنه، شو الميك اب ماما كخاي والله الا زوينة، نعطيها انا 100 على 10، فهمتيني؟ انت زوينة بزاف. تلقى الاخوان فرحانين حتى قلت لها هاد الكلمة، هذا من هذاك النوع اللي كتقول ليه فينا هي اختك، كيقول لك هي الفوق طلع عندها، اقسم بالله الا كاين بحال هاد النوع. ياك اصاحبي كضحك والله الا كاينين. ها هو نيت. المهم الدراري نحيدو من هادو نمشيو لشي واحد اخر. انت شماته وماشي راجل، ونهار تلاقى معاك والله يا امك تنقسم لك الراس. دابا انا الدراري بغيت غير نعرف واش تخربق البارامتر ولا ما عرفت. شفت الاول كي ولا، وشوفوا هادي كي ولات. راه درت عليهم reel في انستغرام اللي هو هذا، دخلوا ليه كاملين نشوفوا داك ال reel اللي درت عليهم. جات عندنا منار من الولفه، اللهم احسن تعامل. دابا انا الدراري بغيت غير نفهم واحد ال plan، واش تخربق عندنا البارامتر ولا مال هادشي. دابا هادي دابا اللي شفنا اللي كتشوفوا دابا في هاد التصويره هادي راه بنت، واجي تشوف ليا الراجل دابا كي داير. Good morning guys. الصراحة اليوم ما قدرتش نفيق، عرفتي غير كنحل عيني كي والله الا الاخوان الا هادشي كيعصب اقسم بالله. راه واخا دابا كتشوف what the fuck. وهادي هي لعبه الدراري، اقسم بالله لا تخربق عندنا البارامتر ولا ما عرفت. المهم نكملوا. كيما شفتوا الناس في الزنقة، صورت لكم الطوموبيل، قلت لكم شكون بغاها وانتم تهضروا ليا في التعاليق واش بغيتو دابا تشريو ولا بغيتو غير تمزقوا علينا هنا. اللي بغاها راه حنا ليكم النمرة، يصونيو علينا راه جسم تضرب 2:30 جسم راه خديت راه ما خدتو تيعداتي الله طعنوا شوية لا تفرجت لا الاخير تيمجي. يلا هو عنده 50 وعقلو فيه راجل عنده 60 عام. المهم ما نعينوش هاد الدراري، المهم ليس عليه. ولكن نعطيك واحد النصيحة قايمة، هاد الطريق هاد والله ما مسلكك. نكملوا. ها علاش خاصك تاخذ يا رقيق ماشي صحيح. كملت حتى الاخر. ملي كنت كنقول لك علاش ما تستيش، علاش ما ديريش الحجاب، نمشيو للعمرة انا وياك، شنو كنتي كتقول لي؟ دخل سوق راسك. لبسي الدرة، ما بقيتيش كتبغيني على الدرة. لبسي الدرة، لبسي الدرة، لبسي الدرة. ودي تا واحد فيهم ما تيحمر لوجه كاملهم زرقين. غير هذاك دار به قوية، وهذاك الاخر كيدير العنف ضد المراة، اقسم بالله كيعنف المراة مسكينه. What the fuck. دابا بالرجل الا مشات كما داروا الإلاس المالكي يدخلوا الحقوق ديال المراة واللعيبات في هذا الفيديو هذا، راه اش كيمشي فيها؟ لانه كيضرب واحد المراة اللي ما تجي والو، فهمتيني؟ ما كتجي لا مراتو لا اختو لا بنت عمو، ما كتجي والو، جاي ضربها قدام تشوف تيبي باش انه يدير البز، راه بالرجله، فهمتيني؟ وهذا الفيديو بعدا واقيلا راه قديم. المهم ما علينا نكملوا، اودي غير نكملوا، ما خص هذا الفم عندي يسكت. انس الحنوني شكون هو احسن صانع محتوى في افريقيا؟ انس الحنوني. واش انت مريض ولا مالك؟ سير اولدي الله ينعل الحصول ديال يماك. قال لك انس الحنوني واش انت مريض ولا مالك؟ احسن صانع محتوى هو المبوقي، ما تناقشنيش. علاش تكذب انت؟ دير امك راك. حتى الاخوة الا كان هذا الفيديو هذا راه بصح واو وارت الدراري كيفاش كلاها. والله الا اخواني الا كرهني بديك اللعيبة ديال السو، والله الا كرهني فيها اقسم بالله. ولا مدريد، وتحية لكامل البرصاويين فهمتيني، ولكن انا عزيز عليا الريال، وتحية للناس البرصاويين، عندي صحابي برصاويين واللعيبات. ونكملوا. فيني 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 ويلي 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 ويلي. صراحة فيديو يستحق الدهن، ما كنضحكونيش انا بهاد اللعيبة هادو الحامضين. اسيدي هنايا غادي يكون الاخر تاع الفيديو، انا ما جاش معكم like تابوناو فلاشي باش لكم الجديد. انستغرام ديالي اللي هو هذا، ما تخدوش ليه هو ديالك فهمتيني، من الاخر وراكم تما اللي يعاونكم.